الحمد لله العلي القدير السميع البصير ذي النعم السوابغ والفضل الواسع والحجج البوالغ على ربنا فكان فوق سماواته عاليا ثم على عرشه استوى يعلم السر وأخفى ويسمع الكلام والنجوى لا تخفى عليه خافية في الأرض ولا في السماء له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى إلهنا صل وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا اللهم فيما أعطيت وقنا واصرف عنا شر ما قضيت إنك تقضي ولا يقضى عليك إنه لا يعز من عاديت ولا يذل من واليت تباركت ربنا وتعاليت نستغفرك اللهم من جميع الذنوب والخطايا ونتوب إليك اللهم اعتق رقابنا ورقاب آبائنا من النار اللهم اعتق رقابنا ورقاب آبائنا من النار اللهم تقبل منا صيامنا وقيامنا ودعاءنا اللهم بلغنا بفضلك ليلة القدر اللهم بلغنا بفضلك ليلة القدر وأعظم لنا فيها الأجر وأعظم لنا فيها الأجر اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا يا عفو اعف عنا يا عفو اعف عنا يا غفار اغفر لنا يا غفار اغفر لنا يا تواب تب علينا يا جبار اجبر كسرنا يا ودود تودد إلينا يا كريم أكرمنا يا رؤوف ارؤوف بنا يا رحمن ارحمنا يا رحمن ارحمنا نسألك جميعا أن تعتقنا من النار نسألك جميعا أن تعتقنا من النار وأن تدخلنا الجنة مع الأبرار اللهم إنا نعوذ بك من قلب لا يخشع ومن عين لا تدمع ومن أذن لا تسمع ومن أذن لا تسمع ومن دعوة لا ترفع نعوذ بك من هؤلاء الأربع اللهم إن كنت كتبت في سابق علمك أن هذه الليلة هي ليلة القدر اللهم اجعل لنا فيها أوفر الحظ والنصيب اللهم اجعل لنا فيها أوفر الحظ والنصيب اللهم اجعل لنا فيها أوفر الحظ والنصيب برحمتك يا أرحم الراحمين وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.